صباح الفل، اخباركم ايه؟ بص صباح الخير. شايفين البروبس صارفين ومكلفين. طيب اول حاجه يا جماعه عايزين نتفق على حاجه مبدئيا كده. احنا البودكاست مش بس كله نوستالجيا، في توبكس كتير، هتلاقوا حلقات كده وحلقات كده، حلقات بنتكلم على الجيل بتاعنا والحاجات ايامنا ثم لحد دلوقتي كل الحلقات نوستالجيا. لا ما هم ما شافوش الحلقات اللي احنا ايوه لسه ف يعني اهم حاجه في الموضوع لايك سبسكرايب وشير بقى وكده. بالظبط، دي اهم حاجه في الموضوع. وكومنت. والحمد لله، لا الحمد لله ابتدى يجيلنا فيدباك، جالنا كومنتس يعني جالنا فيدباك. كومنتس ايه؟ هم 3 لا جالنا منهم 2 اصلا صحابك يا باشا، واحد ما هو صاحبي. من 0 ل 3 ده خلاص. احسب الريت بضع. هتلاقي عالي ده جدا. البضع. انت عارفين بقى يا جماعه حوار الارض المسطحه والارض الكرويه ولا لا؟ يا ابني دي نظريه مؤامره، ايوه ما هي دي نظريه المؤامره. ده مفيش الكلام ده. لا في الكلام ده. لا هي على فكره في كوميونتي كبيره جدا من الناس اللي بتتفرج علينا دي مؤمنه ان الارض مسطحه، وان الحدود بتاعتها القطب الشمالي والقطب الجنوبي ده مفيش حاجه اسمها كده اصلا. في حاجه اسمها القطب الدائري او القطب مش عارف اللي هو بيحيط بالارض اسمه حاجه ايه؟ دائريه. القطب الدائري. القطب الدائري زي دائري زي دائري منيب كده. ماشي. وبعد القطب ده في اراضي تانية اكبر بكتير من الارض، يعني في ايوه. طب جزء- حوار بقى ناسا والصور والكلام ده بلح. ده جزء من نظريه المؤامره. اوكي. وكل ناسا ده بيبيعوا بيقول لك. ان ده هي ايه؟ ناسا بتقول لك ان هي كذا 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 كذا، وهي الوحيده اللي عندها المعلومات دي، فهي بتضللك، وده جزء من نظريه المؤامره. لكن الحقيقه ان الارض مسطحه. مبدئيا كده الارض هي مركز الكون، مفيش حاجه اسمها كواكب وحاجات كده، هي الارض. تمام. الشمس والقمر والنجوم دي كلها بتدور في فلك الارض. بص هي مركز العكس يعني. بالظبط كده. انا في الحاجات دي على طول برجع واقول لنفسي الدين بيقول ايه. ما هو الدين، ما هو انت لما تخش في القران، ما هو انت بقى الفكره ان هم بيخشوا لك من الناحيه دي. لما حد بيكلمك في الموضوع ده بيجي لك من الناحيه الدينيه، يقول لك ان مفيش حاجه في القران بتثبت ان الارض كرويه اصلا. والارض دحاها دي مثلا، دحاها مش معناها ضحيه البيضه، لا دحاها دي اللي بيقول لك ان هي مسطحها يعني. مسطحه بالظبط كده. فاهم؟ في ده كذا كده ايه على فكره كده ممكن فعلا يكون الارض مسطحه. ممكن. لا هي مسطحه واحنا ماشيين عليها، بس هي اوفرول كرويه. وبيقول لك ان مفيش حد طلع بره اصلا. هو يعني صراحه كرويه. كرويه. لا كرويه. بس انت عارف فكره ان هي مكوره دي عمرها ما دخلت دماغي، ما هي يعني مش وانا مكورة، صغير هي- اللي هو انت ازاي مدوره يعني مش فاهم. هي يعني منبعجه عند قطبين ومستوي عند. ما هي لا عند زي السطحين. زي الكوره اللي بنشوفها دي. لا مش كرة كده، مش كرة سليمة. هي انت خدتها في الجغرافيا ان هي منبعجة عند قطبين مش ومش عارف. بتذاكر انت بالملك. اللي هي شبه البيضة كده مش شوية، فاكر حاجه. يعني مش يعني كرة بس مش متظبطة قوي، مش زي ما بتطلع على على مثلا جوجل مابس مثلا. يعني ماشي. ما هو ده بقى جزء من ان هم بيثبتوا ان هي نظرية مؤامرة. ان انت لما تخش على جوجل ايرث او جوجل مابس هتلاقي ان الكرة مدورة، وان المساحات بتاعت الدول مش هي المساحات الحقيقية. يعني انت عارف ان قاره افريقيا دي تكفي الصين وروسيا وامريكا مع بعض لو اتحطت، يعني هي قد الصين وروسيا وامريكا مع بعض. بس هو على الحقيقه لما تشوفها على الخريطه هتلاقي ان روسيا اكبر من افريقيا على الخريطه اللي هي مسطحه دي. ايوه صح. ازاي بس يعني؟ انا اول مره اعرف ان انا مش هي فاهم حاجه. لا ازاي؟ والله يعني لما تحسب السايز بتاعها، يعني مثلا مساحه الصين زائد مساحه روسيا زائد مساحه امريكا، اصغر من هتلاقيها ان هي قد مساحه افريقيا. الثلاثه دول مع بعض. بس على الخريطه ما بتبانش كده. على الخريطه ما تبانش كده، ما هي هي الخريطه دي مش كده مسطحه خالص، ده الخريطه بعيده دي قوي توضيحيه اصلا مش حقيقيه. وبيقول لك ان الخريطه الصح هي الخريطه بتاعت وكاله الطيران الدولي اللي هي الاياتا دي، اللي هي واللي حتى بيقول لك ان اليو ان مثلا حاطين، لما تلاقي الشعار بتاع اليو ان هتلاقي ان القارات مش بنفس ترتيب الخريطه، هتلاقي محطوط بشكل معين كده. هم ده الشكل اللي بيقول لك عليه هي دي بقى الارض الحقيقيه، ان الارض اصلا مسطحه ودي شكلها الحقيقي. وبيقول لك كمان ان الطيارين عمرهم ما يعرفوا ان الارض لا مش طيارين بتاع بيتزا. هم دول الوحيدين اللي هتطلعوا مسطحه. لا اكيد عارف الحاجات مسطحه. ليه بقى؟ لانه بيبقى بيتزا اصلا. اكيد فاهم. فحروف البيتزا دي هي الجبنه الزياده، قصدي هي القطب الشمالي، القطب الدائري. فالقطب بقى الدائري ده بعديه اراضي، بيقول لك ده بقى اللي هيطلع منها ياجوج وماجوج بعد بيقول لك الدائري الاوسطي برضه. الدائري هيطلع مني ياجوج بيقول لك وماجوج. الدائري على فكره النظريه دي على بتصدقها. فكره دي حقيقي على فكره هو بيقول لك بعد بقى الاراضي دي هيطلع منها، عارف انت وايت ووكرز بتوع
هو بيقول لك ان هو دي برضه جزء من نظريه المؤامره، ان هم دول اللي ياجوج وماجوج وهيطلعوا من بعد القطب زي وايت ووكرز اللي عملوا كده الجدار الجليدي ده فكره. والله العظيم ده انا في واحد قعدت معاه وحطيني على جروب على الواتساب وقعد يبعت لي ادله وناس انت لما تخش على اليوتيوب والتيك توك وحاجات كده هتتسحل في الحوارات دي. هو في جروب كلهم لا ده كوميونتي كبيره، كوميونتي كبيره جدا على فكره. ولو ده زي حوار جروب الاونرز كده او جروب بس ده بيقول لك حوار ان الارض كرويه، ده حوار بس على فكره في الاخر طلع صح، احنا طلعنا مغفلين في الاخر واتضحك علينا عادي، ما خسرناش مش فارقه يعني بالظبط نتيجه يعني. واحده كده كلنا يعني مش هنمشي بالعرض يعني، عادي ما جراش حاجه. يعني انت عايش كده ما انت كده عايش زي البهيمه يعني الصراحه ايه اللي بيحصل حواليك. يعني معلومه هتفيدني فيها ومش هتفيدني فيها، يعني صباح الفل. كرويه مسطحه صباح الفل يا عم، صباح الفل. عايزه مكوره تمام، عايزه مسطحه تمام، عايزه محشيه تمام. شوف انت عايزه ازاي. طب ما هو ده جزء. ايوه يعني انا حياتي اليوميه لو ده بكره بقول لك ايه، هو راجل ساكن في الرحاب وشغله في العبور. بكره ناسا قالت ان الكره الارضيه دي مسطحه. انا الكره الارضيه دي الكره الارضيه دي تمام مسطحه. انا مثلا بكره هروح الشغل افطر فطار مختلف او هقول لك هيحصل حاجه مختلفه. انت دلوقتي منظورك للموضوع ان هو سطحي بس، ان هو ان الكوره شكلها عامل ازاي او الكوره الارضيه شكلها عامل ازاي. هو ده بيربطوه في الاخر بجزء من المؤامره الكبرى، ان دي مؤامره اصلا علينا كمسلمين مثلا. تمام. ان اللي بيتحكم في العالم في نظام عالمي بيتحكم في العالم، هو اللي بيتحكم يقول لك ايه وما يقولكش ايه، يقول لك المعلومات هي اللي هتقولها، هو اللي هيقولها لك هيبقى دي صح، بس اي حاجه تانية هي الغلط ومش ده الحقيقه. وفي الاخر المعلومات دي لما تاخدها مني وتبني عليها هتؤدي بيك ان انت تلحد. فاهم؟ طبعا على فكره هي يعني حوار ان هو في ناس بتدايفرت التفكير في دايركشن معين، ده صح، ده حقيقي. بس على الكره الارضيه مسطحه، الكره الارضيه مسطحه ولا مدوره يعني هو كل ما انت في ناس بقى بتاخدها للاكستريم. يعني بتاخد بس ايه علاقه ده بالالحاد بقى؟ ما هو هيقول لك ايه بقى دلوقتي انت عندك، لان في الدين اصلا قال ما فيش يعني حاجه بتقول ان هي مكوره. لا ايوه ماشي، ما هو بيقول لك بقى ان انت الالحاد في ايه، ان انت لما تيجي تفكر كده فيها انت كره ارضيه جوه مجره، جوه مجموعه شمسيه، جوه نظام كوني، فانت تفه في الكون. فاهم؟ مظبوط. فهو هياخدك في طريق ان انت ده انت تفه في الكون. يعني انت لما تعمل حاجه غلط مثلا، لما تروح مثلا تسرق او تزني او تعمل اي حاجه، هو ده اللي هيأثر ايه مش مقتنع مش ديزني الحرام تزني لاند معروفه جدا. لا انا هقول لك حاجه ثانيه. المسيح الدجال لما ينزل هيقنعك ان هو ربنا بسبب الحوار ده، بسبب الحوارات دي، حاجات زي كده. يعني هو كل اللي عمله يقول ان الارض مسطحه. لا هيعمل لك حاجات زي كده. هو غلبان قوي يعني. انت مش عارف الحقيقه. انت مش اميزنج يا مسيح. جود فور يو يعني. انت مش عارف الحقيقه كامله اصلا اللي عنده عين واحده فكده اي حاجه بيقولها في صباح الفل، هو مش شايف اصلا، هي لو مكوره مش هيعرف. هو مش فاهم، هو اصلا شايف ان انا بيضه. فصباح الفل يعني هتاخد على كلام واحد عنده عين واحده. ماشي طيب خلاص كمل يا عم. لما انت مش عارف الحقيقه كامله، هو اي حاجه هيقولها لك هتصدقها لان هو عنده الحقيقه كامله. فاهم؟ يعني هي دي طريقته، هي دي هتبقى دي طريقته ان انت اصلا كده ايوه بس هو هيعمل حاجات اصعب من كده كتير. انت اصلا فاكر ان الارض مكوره زي الحمار. هو جاي يقول لك ايوه بس هو بيعمل حاجات اقوى من كده بكتير، ده بيحيي ناس وحاجات كده. ايوه ما هيعمل بقى اكيد مش هيجي مش هي دي. لا انا الارض مسطحه اما انت الارض مسطحه. بيقول لك المسيح الدجال ده عايش من زمان صح؟ بس احنا مش عارفين هو عايش فين. تمام؟ فهو بيعمل زي فكره الاستاذ يوسف الشريف لما عمل مسلسل وطلع استاذ اياد نصار هو المسيح الدجال. ما شفتوش؟ ايه؟ والله هو هنا دي يتحكم في العالم عن طريق النظام العالمي ده. جزء منه طبعا اللي هو بيقنعك الارض كرويه ومش كرويه، بس الجزء الثاني بقى اللي هو بيتحكم في كل حاجه، منها بقى الاوبئه والامراض والمليار الذهبي والحاجات اللي بتحصل دي كلها.
وان ايه كل حاجه ايه مليار ذهبي؟ قطب دائري ومليار ذهبي. ايه مليار ذهبي؟ انت حضرت جامد، انا ما اعرفش. المليار الذهبي ده الفكره حاسس انها جاهل شويه. لا مش مشكله، دي حقيقه. حقيقه. الفكره بس ان انت الاوبئه اللي بتحصل دي ليه؟ يعني علاقتها بمليار انت ذهبي؟ انت في كم بني ادم في العالم؟ كذا مليار. كذا مليار ماشي، مش هنقول كم مليار، هنقول كذا مليار ماشي. هم عايزين بقى يحافظوا على يعني مليار 8 واحد هم بس. خطتهم دول بقى التوب نوتش. خطتهم ان البقاء شفت بقى؟ للاقوى. توب نوتش. اللي هم هياخدوا توب best of the 5%. best. لا مش 5 هيبقوا 20% تقريبا. 20%؟ ايوه ده في افلام كتير قوي بتستعمل الحاجات دي، بالظبط. مش على النظريه بس على فكره انه زي اسمه ايه 2012 ده، اللي هو في الاخر سيبك من القصه، يعني في الاخر انه هو هياخدوا ناس معينه هي دي اللي هتكمل وتريبروديوس وكده. بالظبط كده. ابتدي على نضيف بقى. نعمل نظام جيل على الفكره مش المرتاح. وحشه، ابتدي على نضيف. ما انت هياخدك انت وثانوس. رايح مع الخمسه مليار اللي راح. الثلاثه دول انت مش مع المليار. الثلاثه دول كده مع اختفوا كده. على فكره ثانوس عنده عامل مزاج كده. كتير بس ما بحبش اقول. لا مش مش شايفينك اصلا، انت مش على الخريطه فاهم يعني، فاهم ده مفيش. انت لو عشت هتبقى اتنسيت بس. ممكن الموضوع يبقى فيه وسايط او حاجه، نعرف مفيش. حد من التوينكي ياخدنا معاه. ممكن بقى ايلون ماسك بقى تشوف وصفه عند ايلون ماسك. بيقول لك اصلا ان ايلون ماسك ده هو مسيح الدجال. في راجل كده بيطلع على تيك توك وبيطلع القناه كده، مش عايز اقول اسمه، بدقني كده ماشي، بعت لكم فيديوهاته امبارح. بيقول لك ان ايلون ماسك ده اصلا بس ده مش بدأ جزء من المسيح الدجال. لا يعني هو ايلون ماسك اللي بعين واحده. الراجل اللي انا بعته لك ده بدقن، مش ايلون ماسك اللي بدقن. الراجل ايلون ماسك ده ايلون ماسك بتاعها سبحان الله والحمد لله. فبيقول لك ان ايلون ماسك ده عنده خطه اللي هو حوار الشريحه اللي عايز يزرعها. ايوه عشان تسلا بقى هي دي. اوريدي خلاص، يعني في ناس تستخدمها، يعني بيعملوا ترايلز على الهيومنز يعني. طيب ده جزء من الموضوع، ان هو عايز يعمل الامورتال هيومن اللي هو يفضل عايش للابد. فده عندك فكره الاديان اصلا. انت عارف ان دلوقتي في لسه قاري خبر في المانيا في ستارت اب كده بياخدوا الجثث بيعملوها بيحطوها في ثلاجات، بيبقى يعني بيفريزوا الجثث على امل ان هم يلاقوا طريقه ان هم يرجعوا يحيوهم تاني. طيب ما دي فكره، هو عايز يعمل فكره الامورتال. لا ده في فيديو جايب لك زي ماسك مش زي روبوت، بس ده هيبقى روبوت في ميه حوار ان هو بيروح يسلم على الهوا. ده جامد، ده جامد فشخ. في جلitch كده حصل في ده في جليتش ده ضايع. ساعة البطارية بيبقى عايز رمات ده ضايع. بيبقى مستبح قبل اي سبيتش، مفيش يا جماعه دماغ كده. لا ده ضايع. هو بعد ما يخلص يروح ماشي ويسلم على الهوا. شفت اخر فيديو ده اللي هو كان نازل من الطياره بيسلم على الناس وبعدين راح طالع الطياره تاني. يلا سلام عليكم. بيمشي في اتجاه مره واحده يتخشب كده ويقف. فدي حاجه غريبه. وبينام في المناظره وهو واقف، او مش نام هنك كده لو عمل كده. فصل شحن. عمل كده غالبا فصل شحن. بس ده حوار اصدقه، هو روبوت اكيد او مصطبح فشل، يعني حاجه من الاثنين. طب الحوار التاني بقى ان هو الين. هيطلع صرصار زي مين بلاك كده بس يطلع بالظبط. هو بيقول لك اصلا ان الالينز هم دول اللي بيتحكموا او الكائنات الرماديه. لعلمك حوار الالينز ده بالفيديوز اللي هي بتبين اليوفو والحاجات دي يعني ممكن هو الفكره اغلبهم، بس يعني حوار يعني انت مقتنع ان في الينز؟ مش بالفيديوز بتاعت اليوفوس. انا قصدي ان هم يعملوا مش عارف عاملين زي سكوادرون كده في الجيش للحرب الفضاء وحاجات كده. روسيا عامله نفس الكلام. كل شويه طلعوا لك فيديو من المكسيك ان هم لقوا جثه كائن فضائي ويصوروا لك ومش عارف ايه وبتاع. ده برضو جزء من نظريه المؤامره. عايز تقول ان المكسيك بيكذبوا؟ مستحيل. لا الفكره ان هي المكسيك، يعني هي بتاعت امريكا اصلا فاهم يعني. اللي هو مش هنجيبها من امريكا، لا هنجيبها من المكسيك. المكسيكيين مش بيكذبوا. مستحيل مستحيل كلهم طبعا مخدرات بياكلوا بوريتو يعني. بالظبط مستحيل حد ياكل بوريتو بالظبط. الاستاذ تشابو يزعل. لا الفكره بجد ان انتوا لو احنا صدقنا موضوع نظريه المؤامره ده، انا شايف بقى من وجهه نظري ان ده ضعف مننا. احنا في دلوقتي في وقت ضعف، فاحنا هنصدق اي حاجه عشان احنا ضعف ومش عارفين نعمل اي حاجه. عشان اصلا ما صدقناش محدش. بص نظريه المؤامره الوحيده اللي صح اللي هي فعلا في السياسه، بس هي واضحه وصريحه. هو طبيعي ان كل واحد عايز يبقى الاجمد يعني بيصغر الناس اللي حواليه، ودي ليها اسباب ودي اتكررت في التاريخ كتير. بالظبط. اي دوله عظمى بس بقى حوار بقى ان الارض انا برضه مش مصدق كوره ومسطحه ومش عارف ايه، لا ما اقتنعش الصراحه. طب احنا عايزين نعرف الناس رايها ايه.
ما تقولوا لنا رايكم كومنتس بقى يا جماعه بقى. عايزين انتراكشن بقى يعني تقولوا comments رايكم في كتير. حوار الارض يا رايكم في الحلقه. بالظبط. لا قولوا لنا انتوا مصدقين بجد في نظريه المؤامره دي ولا لا، او جزء منها مصدقين لحد فين يعني. تمام. صباح الفل صباح الفل يا جماعه. يلا تصبحوا على خير. السلام عليكم. سلام.